السلام عليكم. من بعد ما شفنا الكالكول ديال لي زامورتيسمون بلي دو سيستيم لينيير و سيستيم ديغريسيف، هاد الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفو فيه لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون. في لا كونطابيليزاسيون كنديبيتيو ان كونط دو دوطاسيون و كنكريديتيو ان كونط دامورتيسمون. صافي دو كونط لي تنخدمو بيهم، ان كونط في الديبي ديال دوطاسيون و ان كونط في الكريدي ديال لامورتيسمون. لي كونط ديال دوطاسيون كاينين ثلاثة على حساب لي زيموبيليزاسيون. الا كانت عندنا اون ايموبيليزاسيون اون نون فالور غادي نديبيتيو لو كونط دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، وغادي نكريديتيو ان كونط دامورتيسمون من هاد لو بوست امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. الا كانت عندنا اون ايموبيليزاسيون انكوربوريل غادي نديبيتيو لو كونط 6192 dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations incorporelles وغادي نكريديتيو ان كونط من هاد لو بوست امورتيسمون دي immobilisations incorporelles. الا كان عندنا ان ماتيريال ولا اون immobilisation corporelle غادي نديبيتيو لو كونط 6193 dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles وغادي نكريديتيو ان كونط d'amortissement من هاد لو بوست امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. نوريكم هاد ليكزامبل. مثلا عندنا ماتيريال دو بيرو هو اللي تنديرو له لامورتيسمون. لو ماتيريال دو بيرو باش نجبدو الكونط دامورتيسمون ديالو كنزيدو غير 8 اون دوزيام بوزيسيون هي هادي، وكيولي عندنا لو كونط امورتيسمون دو موبيليي دو بيرو. عاوتاني نفس الشيء بالنسبه لكاع لي كونط ماتيريال اوتياج غنزيدو 8 اون دوزيام بوزيسيون غتولي عندنا 28332 اللي هو امورتيسمون دو ماتيريال اي اوتياج. مثلا عندنا 2111 اللي هما فري دو كونستيتيوسيون غادي نديرو 8 اون دوزيام بوزيسيون غتولي عندنا امورتيسمون دي فري دو كونستيتيوسيون. C'est très simple. المهم غادي نديرو ان exercice d'application. Un camion est acquis le 1/7N au prix de 250 000, amortissable sur 4 ans. Le taux d'amortissement est de 25%. وغادي نطبقو فيه l'amortissement linéaire. بلا ما نضيعو الوقت في البريزونطاسيون ديال البلان d'amortissement اللي ديجا شفناه غادي ندوزو ديريكتومون la comptabilisation. Voilà le plan d'amortissement. La comptabilisation qu'on comptabilise ou l'amortissement. C'est un matériel de transport. غادي نديبيتيو dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. Voilà le compte de dotation. On va créditer le compte amortissement du matériel de transport. Le montant c'est 31 250. 31 250. هاد l'amortissement ديال le 31/12/N comme libellé dotation de l'exercice N. بالنسبة للنيميرو دو كونت dotation d'exploitation des immobilisations corporelles 619 3 ou l'amortissement du matériel de transport 2834. Pour l'amortissement ديال N plus 1 31/12 N plus 1 نفس الشي غنديرو نديبيتيو dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles وغادي نكريديتيو amortissement du matériel de transport. Le montant 62500. Libellé dotation de l'exercice N plus 1. Numéro de compte. وهكا كيمشي كلشي عادي ما كتبدل حتى شي حاجة. Plus 2 pour 31/12 N plus 3 ou le 31/12 N plus 4.
نفس لي كونت كيتبدل غير لو مونطون ديال لامورتيسمون على حساب كل عام. هادشي اللي كاين بالنسبه لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون. كاينه واحد لا غومارك اللي مهمه بزاف كونسيرنون لي فري دو كونستيتيسيون. من بعد ما كان اونغيستريو لي دوطاسيون ديال هاد لي فري في n plus 1 n plus 2 n plus 3 n plus حتى n plus n حتى كيكونوا هاد لي فري دو كونستيتيسيون اي توتالمون امورتي. ملي كيكونوا توتالمون امورتي كنديروا واحد لانولاسيون ديال الكونت ديال فري دو كونستيتيسيون والكونت ديال لامورتيسمون. كيفاش كنديروا لهاد لانولاسيون؟ كنديبيتيو لو كونت امورتيسمون دي فري دو كونستيتيسيون وكنكريديتيو لو كونت فري دو كونستيتيسيون بلا فالور دوريجين ديال هاد لي فري دو كونستيتيسيون. فالور دوريجين هاد لا رومارك مهمه بزاف. كوم لي بلي كنكتبوا انولاسيون دي فري دو كونستيتيسيون. لا دات تيكون نفس لا دات اللي تتكمل فيه لامورتيسمون ديال هاد لي فري n plus n ولا كنكتبوا ديتو. هنا غنكونوا سالينا لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون اللي هي واحد لا بارتي اللي مهمه بزاف وخاص فيها بزاف ديال التركيز ان شاء الله. غادي نحاول نديطاييها ما امكن ونشرح داكشي ببساطه. ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو مع لي كوليك ديالكم وما تنساوش ديروا ابوني لاشين. شكرا لكم.